السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خاوتي خواتاتي، انتم في قناة محمد آدم. رانا في نفس النهار اللي درت فيها تاع الاودي، راح ندير فيها تاع سكودا. انا في شركة سكودا، سكودا متلاصقة مع الاودي اللي درتها لكم. وشنو ما حبيتش نخلط بين سكودا، وباش نكتب سكودا direct يدخل للناس اللي destinés يحب يشري سكودا واللي يحب يشري الاودي، باش يعرف كيف ما نقعدوش نخلطوا. المهم هذه سكودا اللي راهم طرف الطريق خاوتي، هذو des bons prix. هذو خاوتي راهي كانت 11890 ونقصوا لها 3279، فهمتوا؟ صبروا نشوف Sie sparen ايه معناتها ينقصوا لكم من 11000 خاوتي، ينقصوا لكم 3200، معناتها بالك شحال تجيكم هنا؟ تجيكم واحد 8000 اورو، معناتها واحد 660 مليون. 160 شحال كانت تدير؟ كانت تدير لا لا استغفر الله، كانت تدير 15000. يا ربي سامحني، سامحوني خاوتي، كانت تدير 15000 وبقى 4 دقائق برك في التليفون، لازم نزرب لكم شوية باش ندير لكم فيديو. 15000 ولات 11800، معناتها 220 مليون. 2018. هادو خاوتي طرف الطريق كاينين. نهبطوا لتحت، فابيا سكودا. يا بويا الله يرحمك، نقول لكم les prix خاوتي، هادو كاع جدد باش سما تكونوا في هادو كاع تقدروا تهبطوهم للجزائر كاع 2018 2019. سما نوريكم فابيا ونوري السومه. السومه هنايا 320 مليون. هذه 28000 معناتها 560 مليون. يا محينك سكودا خاوتي، موتور تاعها معلومة، الموتور تاع سكودا فولكس فاغن هي شراتها. 320. ومن بعد هادو قريب كاع كيف كيف، قريب كاع فابيا، قريب كاع فابيا، فابيا ثاني باش خاوتي ما هذه خاوتي ولات 13990، 280 مليون 2019. هادو خاوتي كاع خاوتها كاع يتشابهوا لها، باش ما نقعدوش نصمطوا زعما نطول في الفيديو باطل. انا ما نحبش نحب تشكفنو خاوتي. معلومة، هذا l'ambulance ولا les pompiers، لو كان تسمع هذه وين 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 وما تجبش طوموبيلتك à droite، واللي يكون à gauche يجبد à gauche وتخلي له طريق في الوسط، يضربوك ب 500 اورو ونحوا لك الجلد ونحوا لك les points والى اخره والى اخره. parce que يقول لك اي واحد، وهذو اي طوموبيل فيها كاميرا لداخل، معناتها لو كان تجينيهم ومن بعد كي يولوا لل contrôle ينحوا لك الجلد. المهم على بها دائما l'ambulance في المانيا توصل في الوقت دائما. ويقولوا لك كي درنا ال permis هنا في المانيا، انا على كل حال درت ال permis في الجزائر، درت ال permis في المانيا، درت ال permis في الجزائر صح يسلمك، ودرت هنايا في الالمان شربوا لي الخل باش جبته واعر. يقولوا لك هنايا خاطرش يجي نهار تكون انت داخل l'ambulance مقيوس وباش يوصلوا بك. المهم هذه فابيا كومبي معناتها break 400 مليون. خوتها هذه خوتها هنا، لا لا اوكتافيا RS، اوكتافيا RS شحال غالية والله، 900 مليون بزاف والله. ما نشريها انا هذه، ما نكذبش عليكم، 900 نشري بورش على روحي ولا نشري كاش فولكس فاغن تقتل. كومبي هذه اوكتافيا كومبي 31000، 620 مليون. هذه وهذا كاع كيف كيف 19000، قريب 400 مليون. هذو منقصين لها خاوتي، شوفوا كانت 25500 رجعوها 20000 قريب. الوقت قريب، شوف بقى في التليفون، بقات même pas 40 secondes، بقات même pas 40 secondes. خاوتي صلوا على رسول الله، هي الاولى، هو اللي يشفع فينا يوم القيامة. تهلاو في رواحتكم، تلاقاو في ساعة زينة. شوفوا سكودا قد منه، فيها البي ام في، فيها parce que قلت لكم فولكس فاغن هي اللي شاريه سكودا. طريقه طويلة، كنت حاب نقعد ونجي، يمكن غدوه ان شاء الله نولي ونكاميري لكم والخدمة. المهم خاوتي واش نقول لكم، تهلاو في رواحتكم، نحبكم بزاف. اشتركوا في القناة، فعلوا الجرس، like، واللي حاب يدير تعليق. ربي يحفظكم خاوتي، صلوا على رسول الله، والسلام عليكم، تشاو، السلام. إذا كنت من المتابعين الجدد اشترك الآن في القناة. ليصلك الجديد بالضغط على الزر الأحمر أسفل القناة مع تفعيل الجرس، ولا تنسوا دعم المقطع بلايك. شكرا لكم جزيل الشكر.